نادي الطباخ. وعلى فكرة أنا بنتي عمرها ما دخلت مطبخ، ما بتعرفش تطبخ. تتعلم. بقول لك ايه يا ابني؟ فهمني بقى، هتوفق ازاي بين شغلك هناك في قنا وجوازتك هنا في مصر من بنتي؟ ما تقلقش يا عمي، فيروز هتعيش معايا في الصعيد ان شاء الله. ها؟ فين؟ في جنة. نعم. قلة ايه دي اللي بنتي هتعيش فيها؟ طبعا لا. ومالها جني؟ ده ما شالتهاش الارض، نشيلها احنا فوق راسنا. ما ينفعش يا صلاح، ما ينفعش. فاتن، بص يا زين يا ابني، انا ربيت ولادي على حرية الاختيار، اللي هم عايزين يعملوه يعملوه، بس في النهاية يتحملوا مسؤولية اختيارهم. قولي لي يا بنتي، انت موافقة انك انت تسافري وتعيشي معاه هناك؟ دي حياتك يا بنتي وانت اللي هتعيشيها، فاختاري زي ما انت عايزة من غير اي ضغوط مننا. ها يا فيروز؟ هي يا بنتي؟ ايوه يا بابي، موافق. الله اكبر، وشاهد شاهد من اهله. موافقة يعني ايه؟ انت اتجننتي؟ عايزة تروحي مكان لا رحتيه ولا تعرفي عنه أي حاجة؟ وبعدين يا هانم بقى، أنا كأم من حقي إن أنا أعرف بنتي هتعيش فين بالظبط. وماله، ما قلناش حاجه. تيجوا تنورونا وتأنسونا وتشوفي المكان اللي بنتك هتعيش فيه. تحدد ميعاد الزيارة امتى؟ مش قلت لك قلبي مش مرتاح له؟ مش قلت لك ما تعلقيش نفسك بحبال دايبه؟ خلاص ياما، هي ما كانتش تعرف. كان لازم تحس انها مش في دماغه ولا عمرها كانت على باله قبل ما تاخد على وشها وتلاقيه رايح يتقدم لبنت من بنات مصر. نصيبه ياما، نصيبه. ما اسمهاش نصيبه، اسمها تخطيطه. ايه ياما، كفايه انا مش قادره ولا اعصابي متحمله حاجه. خلاص ياما والنبي ما تدوسيش عليها اكتر من كده. لا، لازم ادوس عليها عشان افوقها واخليها تشيله من راسها وتركز مع نفسها. اوعدك ياما، اوعدك اني هبقى جنانيه، مش هفكر غير في نفسي وبس. معلش يا بنتي، معلش يا بنتي، معلش حتى من قلبي. والنبي عشان خاطري اوعى تقول لا. والنبي يا سي هتلر اوعى تقول لا. يا وليه يا حمادي، كان حبيبك عسل، ما تلحسوش كله. ده حقنا وحق اي ست متجوزه. متجوزة في ظروف عادية، مش في ظروف زي دي. يا ساتر يا رب، هي لا بترحم ولا بتسيب رحمه ربنا تنزل. الله، بعد كل اللي عملته وما بترحمش. طب حطي نفسك مكانها وقولي لي، لو انا دخلت عليك في مملكتك ومعايا اللي يشاركك هتعملي ايه؟ هاكلها بسناني. شفتي، هي ما عملتش كده، هي طالبة مش لوحدها، هي والواد مش عايزينك تخلفي. طب لو ما يناسبنيش يعني؟ الباب عندك. ده قولك؟ ده قولي. مش معنى ان انا اديك يدي تاكلي دراعي. انا وقفت قدامهم عشان خاطرك، اكتر من كده مش هينفع. فكر يا بنت الناس، موافقة هتتشالي على الراس، مش موافقة تأشيرة خروجك من جنة في انتظارك. والله هتبقى خسارة. برضه كده يا جليله؟ اني اعمل كده في ليلى؟ ليه يعني؟ ده ليلى دي زي بنت ناديه. ده اللي واضح قدام كل الناس يا صالحه. انت لو تعرف ان عملت كديها عشان زين ولدي ياخد ليلى بنتك ما كنتيش قلتي كده. عملتي ما عملتيش، ده جسمه ونصيب. طب قول لها يا دي. ازيك يا ليلى؟ مبروك يا زين. الله يبارك فيك وعقبالك. ربنا يسعد قلبك.
مش عايزك تزعلي مني يا ليلى. هو ازعل منك ليه؟ هو انت عملت لي حاجه؟ ولا عمرك عشمتني بحاجه؟ لا ما عشمتكيش، بس حاسس بيكي. احساسي بيقول لي انك زعلانه مني. يا بنت انت غلاوتك من غلاوه نادي. تسلم يا زين. ما تقلقش عليا، انا هبقى كويس، وانت ربنا يتمم لك على خير. عن اذنك. انتوا عارفين ان العروسه من القاهره واهلها مشرفينا ومنورينا، والفرح عامله بكره في القاهره. بس ما ينفعش افرح لوحدي، ما ينفعش افرح من غير ما افرح اهلي وناسي، اهل الصعيد. عشان كده جبت لكم النجم احمد شيبه، والاغنيه اللي هيغنيها دلوقتي تحيه مني لاهل الصعيد كله. اتفضل يا نجم. حبيبي يا زلمه، حبيبي يا زلمه. في الصعيد علمونا ان الرجولة مش كلام، فهمونا معنى كلمة احترام، فسروا لنا يعني ايه راجل تمام. الشهامة احنا ناسها، احنا عنوانها واساسها، ارضنا بتطرح رجولة، ربنا صاينا وحارسها. احنا الصعايدة وصيتنا سابق قبلنا، احنا الاصول، احنا الكرم والجدعنه، وفي بلدنا الكذب غيبه، وفي بلدنا الكذب غيبه، عالرجوله شبعونا عمرنا ما نبدا بعيبه، وفي بلدنا الكذب غيبه، وفي بلدنا الكذب غيبه، عالرجوله شبعونا عمرنا ما نبدا بعيبه. سلوي بلدنا الرجوله والقدر ما نعرفوش، ده اللي يشترينا روحنا نشتريه، واللي بيعدينا ما بنغلبش فيه. ايوه عارف يا زين، أنا حبيت قوي مرسي جميل عزيز، كلامه فيه إحساس حلو كده. هو كتب إيه تاني لأم كلثوم؟ كتب لها ألف ليلة وليلة. قال فيها إيه؟ عندي لك أجمل هدية، كلمة الحب اللي بيها تملك الدنيا وما فيها، واللي تفتح لك كنوز الدنيا دي. قولها ليا، قولها للناس، للطير، للشجر. قول الحب نعمة مش خطية. الله محبة، الخير محبة، النور محبة، فيروز محبة. يا سلام،
مرسي جميل عزيز قال فيروز محبه؟ لا، الحقيقه دي من عندنا. وبعدين ما حدش يستجري يقول فيروز غيري، مع احترامي يعني المرسي جميل عزيز. هو حد يستجري ياكل زين غيري؟ نفسي اعرف مين اللي اخترع الاكل بالشوكه والسكينه عشان اضربه بالنار. تعرف اجمل حاجه حصلت لي في حياتي ايه؟ ايه؟ اني قابلتك وحبيتك واتجوزتك. يا بابا انت فين بقى؟ انا عماله ادور عليك من الصبح. موجود يا حبيبتي اهو. عامل ايه؟ الحمد لله. مش تنزل معانا البحر؟ لا انزلي انت بقى وهتلاقي اخوك تحت. قولي لي اصحابك وصلوا ولا لسه؟ دول هنا من بدري. آسر بس هو اللي لسه ما جاش. آسر برضه؟ آسر برضه. بمناسبة آسر يا بوبي، ما تقولي رأيك فيه؟ ما ينفعكيش. ليه يا بوبي ما ينفعنيش؟ مش أنكل صلاح ده صاحبك وأنتيمك وصديق عمرك وأكيد عارفهم؟ ما عشان أنكل صلاح بقى أنتيم عمري وصديقي زي ما أنت قلتي، فأنا أعرف آسر أكتر منك. عليا، من يوم ما مامتك سابتني واتجوزت عاشت حياة تانية خالص وما سألتش عليكم لا أنت ولا أخوك، وعشان كده انتوا الاتنين بقيتوا أغلى حاجة في حياتي، وعشان أبقى